السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم درود مستغاث شریف کے فائدے بتانے والے ہیں۔ اگر آپ لوگ درود مستغاث شریف کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد اگر ایک مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھنے کے بعد سنتے ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر رو کر دعا کرتے ہو، انشاءاللہ آپ کی دعا تو قبول ہوگی۔ آپ کے گھر سے ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، جادو ٹونا ٹٹکا ختم ہو جائے گا، ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، A to Z ہر پریشانی آپ کی ختم ہو جائے گی۔ آپ کی اولاد نافرمان ہے وہ فرما بردار بن جائے گی، آپ کا کہا مانے گی، ہر کام کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی، آپ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کے لیے تیار ہو جائے گی۔ آپ لوگوں کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد ایک مرتبہ اپنے گھر پر بیٹھ کر درود مستغاث شریف کو سننا ہے بلند آواز سے، اور انشاءاللہ پھر دیکھیں گے درود مستغاث کا عمل فائدہ آپ کو کیا ملتا ہے۔ اس سے آپ کی نافرمان اولاد فرما بردار بن جائے گی، آپ کے گھر سے جادو ٹونا ٹٹکا ختم ہو جائے گا، آپ کے گھر میں لڑائیاں ہو رہی تھیں وہ لڑائیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو صرف کرنا کیا ہے، درود مستغاث شریف کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد اپنے گھر پر بیٹھ کر سننا ہے، ٹھیک ہے، روزانہ سننا ہے اور دعا کرنا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر دعا مانگیے گا، انشاءاللہ دعا قبول ہو جائے گی۔ چلیے دوستو، ویڈیو شروع کرتے ہیں اور جانتے ہیں درود مستغاث شریف کو کیسے پڑھنا ہے۔ میں آپ لوگوں کو پڑھ کر سناتا ہوں، دھیان سے سنتے رہیے گا، آپ لوگ سنیے گا درود مستغاث۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی زین النبیین بحبیبہ المصطفیٰ ومن علی المؤمنین بنبیہ المجتبیٰ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد خیر الورا المسیر بہ من فوق العرش لا تحت الثرى۔ الحمد لله على ما مدى والحمد لله على ما بقى، والصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى۔ مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وارث الأنبياء وسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسول سيد الكونين والثقلين وإمام القبلتين شفيع الغمم في الدارين فتاح فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المصطفى رسول سراج العالمين مدحتك محمود مقيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السيد المعلى رسول النبي الخافقين قاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أولى من عباد الله أفضلنا رسول النبي صاحب الدارين خادم طيب الله
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر الناهي ناجي طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين داع مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله نبي مختار مقتدى إمام رسول مقتدى الأئمة المهديين مهديين هاد مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول بهداية الله تعالى مهدي الأمة من الضلالة مهتد مطيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله حبيبنا رسول مهدي الأمة محمد رسول صفي حجة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله ومحبنا رسول كريم الله مرضي حبيبنا رسول كريم مرتدى خليفة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسولنا رسول على الدوام نبي طه ياسين قائم حامد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أميرنا رسول ونبي كريم محمد رسول الله محمد رسول الله اسمه أحمد ناصر كليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله معيننا رسول ودر نبي الياسين إمام آمين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مصدقنا رسول وحبيب نبي مزمل بيان الرسول الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شاهدنا شافعنا رسول ونبي مدثر صاحب القرآن نور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مذكرنا رسول معطر الروح مطهر الجسم بار جباد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء مفخرنا رسول صاحب الفرقان عليكم مقيم شكور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله إمام الأتقياء ناصرنا رسول صاحب الكوثر مرب مدني منير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سراج الأولياء ضياؤنا رسول صاحب الميزان يبقى قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله برهان الأصفياء رسول صاحب البراق سيد القوم عربي يتيم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيعنا رسول مجزي مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى المسير به من فوق العرش إلى تحت الثرى الحمد لله على ما مدى والحمد لله على ما بقى والصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى مدحتك يا رسول الله صلى الله على النبي الأمي أنت خيار الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
وارث الأنبياء رسول صاحب الوحي أحمد شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسول سيد الكونين والثقلين وإمام القبلتين شفيع الغمم في الدارين فتاح فاتح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المصطفى رسول سراج العالمين مدحتك محمود مقيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله السيد المعلى رسول النبي الخافقين قاسم خير خلق الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله أولى من عباد الله أفضلنا رسول النبي صاحب الدارين خادم طيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله النبي المزكى رسول تاج الحرمين آمر الناهي ناجي طاهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول جد الطيبين الحسن والحسين داع مطهر الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله نبي مختار مقتدى إمام رسول مقتدى الأئمة المهديين مهديين هاد مبين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله هدانا رسول بهداية الله تعالى مهدي الأمة من الضلالة مهتد مطيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله حبيبنا رسول مهدي الأمة محمد رسول صفي حجة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله محمد أحمد حامد محمود محبوب محب الله ومحبنا رسول كريم الله مرضي حبيبنا رسول كريم معتدى خليفة الله
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله رسولنا رسول على الدوام نبي طه ياسين قائم حامد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أميرنا رسول ونبي كريم محمد رسول الله محمد رسول الله اسمه أحمد ناصر كليم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله معيننا رسول ودر نبي الياسين إمام آمين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مصدقنا رسول وحبيب نبي مزمل بيان الرسول الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شاهدنا شافعنا رسول ونبي مدثر صاحب القرآن نور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مذكرنا رسول معطر الروح مطهر الجسم بار جباد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سلطان الأنبياء وبرهان الأصفياء مفخرنا رسول صاحب الفرقان عليكم مكيم شكور الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله إمام الأتقياء ناصرنا رسول صاحب الكوثر مرب مدني منير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله سراج الأولياء ضياؤنا رسول صاحب الميزان يبقى قريب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله برهان الأصفياء رسول صاحب البراق سيد القوم عربي يتيم الله
المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله شفيعنا رسول مجزي مهدي قريشي شهيد الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله.